ديالنا، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير، مزيانين، هانيين؟ تحية لكم من القلب، وتحية اللي متبعنا كامل واللي بغينا كامل، حنا نبغيكم. الله يطول في ما والله يحفظكم ما نتمنى، والله يخلي لكم الصحة ديالكم. باش عارفه الزقاق وغنعرفوا كلشي. هانتم كيجي فيهم. سواني. سواني حتى هادو عاوتاني فيهم عمره وبركة عاوتاني. المهم يعني نحط فيهم اي حاجه. تويولين هاد. وهذا التمر. ما شاء الله بتحميره فيه، خصني يتحمروا الصراحة مزيان. مزيانين، هانيين؟ تحية لكم من القلب، وتحية اللي متبعنا كامل واللي بغينا كامل، حنا نبغيكم. الله يطول في ما ديالكم، والله يحفظكم ما نتمنى، والله يخلي لكم الصحة ديالكم. وتحية لمحسن، الله يرحم والده والله يجازيه بخير. واحد ولد شي طيب هو عنده في القلب، ان شاء الله يا ربي ما كاين شي واحد، ان شاء الله. استغفر الله العظيم، ما فضل شي حدا خوته. والله يرحم والده، وكنسلم على نجيه وعلى الوالدين ديالو وعلى عائلته كامل. الله يرحم الوالدين ديالو والله يكبر به. امين. كبر بينا وبرعنا ومرة ما نقول لك. نعم الصديق، كما كنقول هذا هو الصديق الوفي والله. يعني اخر ملي يكون عنده واحد المدة شحال دابا ديال 6 سنين، جا واحد بحال خوتو، كما كيقول علي، كيقول انا محسن بحال شكل الخيل كاع ما ولداتو يما. والحمد لله ربي الحمد لله، كنقول الله يطول في العمر ويخلي له وليداتو والله يخلي له مع عزريه كامل. هادشي اللي كيطيب، الحمد لله كلشي دابا واجد. دابا جبت هاد الطبالي هادوما ديال البيفي. صراحة كنت عجب بيفي كبر، ولكن صراحة ما عندنا فني، يعني فين عندنا في المساحة هنا غنعدلو هنايا على حسب الا جاو الطلبة ويعني جاو والناس ديال الحومه، يعني المجموع كامل غيكون ديال الرجال، غيكون حاجة ديال المجالس، يعني غير مجلس ديال الحومه الرجال ومجلس ديال الطلبة مع حبيباتي. صافي هادشي ديال اللي مع كاينين ثلاثة ديال حبيباتي، تحية حبيب فؤاد وحبيب محمد وحبيب خالد وعمي، تحياتنا لعمي جمال. حنا فيهم عاوتاني الماء الزمزم، ونحطوهم هنا باش ماني يكونوا خارجين الناس، كل واحد يهز وحده ديالو من جهة ويمشيو. المهم الحبايب ديالي، دابا كما كتشوفوا دابا وصلتني السخره. الصراحة اول حاجة هنا السخره، كنشكر اختي بشرى بزاف على السخره اللي صابت الماما، وكنشكر عاوتاني حتى سعاد. دابا المهم هذه كنقول ليا سعاد تبادلش لو محمد علي ولا في الفشاحه ولا في البكري. الحبايب ديالي، هنا لدرجة ان شاء الله باش نعدل فيك كيف نسيتو اللي صورت معكم قبيلاتي. كما كتشوفوا هنايا عندنا هنا المصاحف. بسم الله، نوريكم كيفاش غيجيو. يعني ملي يجيو عند الناس غنعطيوهم لهم هيدا. هانتوما شوفوا الشكل ديالهم صراحة شحال مزيون، واعرين الصراحة مصحفات. وعندنا عاوتاني هذه البواطه هذيك، المهم يجي فيها البخور ولا يجي فيها التمر ولا يجي فيها اي حاجه، عاوتاني فيها عمره مباركة. وكاين عاوتاني حتى هذا الشكل هذا. المهم هادو منهم 20 من وحده. ثاني منهم 20 20 20. هانتوما هادو كيجيو فيهم البخيرات ولا المهم اي حاجه، كيفاش كيجيو الصراحة يتحط. لا واعرين. يجيو مزيان. دابا هادو انا غنوري معاكم، وليك الساعاتي غنكمل. وهادو خفيفات عاوتاني باش كتجي فيهم يعني التسابح ولا التميره ولا الميمات. عطا شي حاجة كتعملها له في ديك ال sac. وهادو هنا القريعات كيجي فيهم الماء ديال زمزم. زمزم. كتعمر الشريبه ديال الماء هنايا. كنعمر هنا. هانتوما دابا غنخليو هادشي هذا كله كاينه. هادو المصحفات عاوتاني في الخضار، وهادو عاوتاني المصحف عاوتاني في الذهب. هاك ماء زمزم. وهادو هنايا البخور. دابا انا غنقوم غنفتح معكم بزاف بزاف باش غنخرج الزقاق وغنعدل كلشي. هانتوما كيجي فيهم. سواني. سواني حتى هادو عاوتاني فيهم عمره مباركة عاوتاني. المهم يعني نحط فيهم اي حاجة. تويولين هاد. وهذا التمر من المجهول. شكرا البشرى بزاف بسعاد، سلم، شكرا، تحية لك الحبيبه، الله يرحم والديك انت ولا سعاد، الله يخففهم علينا. هانتوما هادو تبارك الله البريوات مقليين معسلين، يا سلام. بسم الله، انا اول واحد ياكل منه. ذوق. بسم الله. قالت لي ويسا واش نقليهم لك ولا نخليهم هيدا؟ قلت لها انت تعرف، قلت لك ما بغيت تذوقها. ما هو بسم الله. بسم الله. واعر. غريبة سردوها لها في الكار، انت دخلت عدلوها لها وسردوها لها في الكار، سالت لها كلشي الصراحة. الحلوة مزيانه والصوف مزيانه. هذه شباكيه، واحد الطبس ديال ال flan وديال كلشي. هانتي هذا عاوتاني ديال ال dessert. واعر هذا. اه بيدات شوكولاط. تبارك الله. اجبرنا فيها الخابيه ديالنا، تمشي نطيح هنا شي هنا. بارك الله مالك انا عارف. يا عمر. والله الا عيطه. يلا عمرو. والله وهنا عاوتاني جوج ديال الثوابات. بارك الله يلا. مطمه هيدا. بسم الله. ها انتم بحال بعضهم، هذه يعني ديال الجلالب. شكون هي الجلابه ديال فاطمة وديال ماما. شنو؟ بزاف بكم قلتوا ويصير علاش ما خيطتيش الماما الجلابه. هي صراحة واش كانوا مخيطاهم صراحة باش يجيو بهم العمرة، ولكن ما كتبش. هذيك ديالك ماما وهذيك فاطمة. جات بيضة ياك، هذه جات كريمة. عندهم بالقميص، عندهم قميص ديال جوهره، قميص ديال جوهره، قميص كل هيدا الجلابه هيدا الحضور، ولا مشى عند شي واحد هذا شي نفيسة، فهمتي؟ هذا القميص ديالهم كيجي من تحت. القميص كيجي من تحت ديال جوهره. يعني جلاب بالقميص دياله. جلاب بالقميص دياله. وصراحة كاصنا يلبسوهم يدخلوا بهم، ولكن حنا جينا بالليل وما كتمشي. دابا عند السخره وصلت. ايوا جينا منين صافي. والله الا دابا سامحي ديالي، دابا باش خدامين كنعمروا الماء ديال زمزم. بسم الله، اللهم يا رب اجعل هذا الماء دواء وشفاء لنا يا رب. بسم الله. واقرا عليهم الفاتحة بعد، مزيان، اقرا عليهم الفاتحة. هو عادي وقرا اللي كان يشرب، راه الحمد لله وفيه الشفاء والبركة من عند الله. انتم كان نعمر وكان اخوي صراحة هادو كيجيو حسين، ساعات كيخدم مرت خاي فاطمة درت بسلو. عرفت الناس راه هاد القريعات هذا ملي كيجي اخر ويديها معاه عطيها له كتجي قد الدنيا وما فيها. كيف راح هكا منزل هكا. خصنا البخيرات. شوف خور. خيرات عمل عمر عاوتاني في هاد الطويصات ديالنا. المحل هذا مع فيه دابا الطلبة والفقيه مزيانه، فكرة واعرة. وصل عملت داك الشيء هنا باش اللي جا من الرجال يجلس هنا في البيت، عاوز شوية من هنا شوية من هنا، فهمتوا كيفاش؟ عاوز واحد المصحف في يده، عاوز ذاك هذوك شنو فيهم؟ التمر. التمر بالقرقع، وعاوز قريعه ديال واد الماء زمزم. ماء زمزم. زعما فكرة واعرة، الله يعطيك الصحة ويصل الله يهديك. دابا هادشي اللي كنعدلو انا، ولكن كنشكر الحباب اللي عدلوه الصراحة وصردوا لي، قالوا لي وسام ما تعب راسك ما تخمم. هادو كنت انا عدلت فيهم البخيرات. ماما انا جدا شكون يا اختي البخيره؟ وهذا هذا القرآن ندخل ولا نجيب كلشي؟ لا خاي نمشي بكلشي. ونسيب عاوتاني فجاة والدين من اللجام اسبانيا، جينا حنايا ديك الليلة جبرناه هنايا، كان جا تبارك الله. كنحيو عاوتاني وليداتو مريم وسليمان وريان، المهم والحباب كاملين. كلشي اللي كاين فينا. قال لي تحياتي، لا ما نقدرش نقول. المهم تحياتي للدري فريد ياك، حيو فريد، ناس البلاد الليلة برا كاملين اللي كيتفرجوا فينا كنحيوهم، شكرا لكم بزاف، الله يطول لكم في العمر. دابا هنا عندكم البخور. عاوتاني كل واحد كيلبس كيوك باش كيهزو. صافي عمرتينا دابا ديك الشيء هذاك، وانا نخرج لبرا نقوز واحد الفيديو وديك الساعة نجيو نكملوا بالتصوير. صافي. دواء ومجدي عاوتاني تخص هاد وصال. بسم الله. سير نسيب تبارك الله. انت خدامه هذا. راه داك اللي راه هنا راه صافي، خلي بلا ما نعيط له. عرفتو هاد النهار صراحة عينا، والله لا عينا بعد ديك الصباح وحنا واقفين، حنا باقي هذا الفرنو كي مازال الحبايب ديالنا ان شاء الله يا ربي ما غنساليو الجبس كاين، الصابون بدي كاين، غنقوز نحكو، ولكن خصنا ضروري واحد الشوط برما بعدك باش نحيد ديك اللي كتكوفوس كامل ونحيد ديك الروينه كاملة. والله الا دابا الحمد لله يا ربي دابا جا وقت ديال الشوط، جاونا في الحومه ديالنا، يعني عندنا جوج ديال المجلسين، ودابا كما قلت دابا عملت لنا 5 ديال الدجاجات هما هادو. المهم مع جلسنا صراحة وطابو بزاف متاخرة على التقلق. ايوا وسكسو عاوتاني او طيبنا عاوتاني حتى التفايه ما شاء الله بتحميها فيها، خصني يتحمروا الصراحة مزيان كلشي راه عمرو سبحان الله. صافي عيدكم شوية ديال الصباح باش محمر هو كلشي، باش محمر خصك محمر باش الناس عجبني ما تقول. صباح الخير عليكم، كي صبحتوا بخير مزيانين؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير كلشي مزيان. فطرتوا دابا يلاه حتى الفجر، والله الا يلاه يعني بقى كيضوا الحال دابا عندنا 12. اش كيبان لكم هادشي هذا؟ يلاه شفرت نص شفرتو تبارك الله جنات وهي واختي وخدامين دابا كيقرصوا الخبز. ايوا نوض انا باش نصراحه الطحين ما بقاش، مشيت عند من فاطمة باش تعطيني شوية ديال الطحين دوق عليها، الله تكون فايقه، الله الله تسمعني. هاد اللعيبة صراحة شحال مزيانه. والحبايب ديالي دابا جبرتوني، تو باقي فيا الناس الصراحة، باقي الصباح يجيكم الصوت ماشي هو هذا. والله الا جبرتوني دابا هنا عدلت 4 يعني سلايف ما عمرني شي ديال الطحين وزلافه ونص ديال السميده، اللي عنده الفينو يعني عدل النص ديال الكمية، واللي ما عندوش يعدل يعني الحاجة شوية تكون زايدة السميده. وعندنا شوية السكر، شوية مليحة، شوية الخميره ديال الحلوى. صافي دابا غنعجنو بالماء بارد. جو عجني في السينيه صراحة كبيرة صراحة، باقي مسخين يعني من البارح، ما الماء تقاضى ومع كان الليل ما جبرنا صراحة كيفاش كون يمشي يطلق لنا الماء حتى الصباح ان شاء الله بعد يمشي يطلق لنا الماء. ها انتم دابا نفركتو، دابا نعدل واحد البلاستيكه يعني ما ديوش لا تصوير، نصور بيدي حتى يعني نخرجوا برا ان شاء الله يا ربي ونشوف شكون اللي صورني. بعد دابا نتوما عارفين 5 غادي باقي ناعسين دابا صراحة. كحشة الفرن. وقرصت هي ومجد اختي. ايوا دابا راهي خدامه وكتطلق الدار، وقلنا كنت رايحة الخدامة كنعدل ليه، جات روحي قالت لي يلا معايا الكوزينة اللي خلينا ندير ناعسين، ومع الكوزينة كاينه قالت لي خليها تا يلا معايا اللي نعدلو. ومع الصراحة حتى باش نجيب خلاط نيدير الطحال، هما ضربوا الصراحة الفوق تاع عندي في الفرنه، يعني خصني نسرق الضوء عاد بحال علاش. قالت لي اجي واحد الفرن عندنا بالضوء نعدلو منه، واش نبقى تبغي نعدلو في الفرن نعدلو في الفرن. قلت لها صافي ماشي مشكل. دابا بعد باش نبدا ان شاء الله بالبسبوسه نعدلوها طيب باش يلاه يعني تبرد، يعني البسبوسه يعني ملي كطيب وكتبرد يعني صراحة على سريعة كتزيد وتزيد. بسم الله. كما كتشوفوا هنايا جمعنا المقادير هنا عندنا كاملين، عندنا البرد صراحة نعدلو بهذا العصير ديال اللتشين هذا يعني ديال السيمون، باش ما كاينش صراحة اللتشين طبيعي من نخلي كامل، باش ما كاينش اللتشين طبيعي انا عندي به، عندي دانون، عندي كوك vanille. دابا هاد البيضات كيجيو عند موسى صراحة ما كيكونوا مخطورين خلاص، لا باش نحط كلشي هنايا لا نبقاو نبقاو شي خطرات كيجيو فيا شي بيضات نسيت ونعطي انا مرة.